بسم الله الرحمن الرحيم. دائما في دروس الهندسة في الفضاء كنا المرة الماضية تكلمنا على الوضع النسبي لثلث المستويات. الآن راح نديرو تطبيق لهذا الوضع النسبي لثلث المستويات، وهو كيف نحل جملة ثلاث معادلات ذات ثلاث مجال حقيقية. كيف نحل جملة ثلاث معادلات ذات ثلاثة مجاهيل. نعتبر أن كل معادلة من الثلاث معادلات هذه هي معادلة مستوي، وندرس الوضع النسبي للمستويات الثلاثة كما رأيناه سابقا في السؤال الماضي. نستنتج ما يلي: إذا كانت المستويات الثلاثة ليس لها نقط مشتركة نقول أن الجملة ليس لها حل في ذلك. إذا كانت المستويات الثلاثة تتقاطع وفق مستقيم نقول أن الجملة لها ما لا نهاية من الحلول، هي كل الثلاثيات المعطاة بالتمثيل الوسيطي لمستقيم تقاطع عندما يتغير الوسيط في آ. إذا كانت المستويات الثلاثة تتقاطع في نقطة واحدة إحداثياتها x0 y0 z0 فإن الجملة تقبل ثلاثية واحدة من الحلول هي x0 y0 z0. وراح نشوفوا مثال على هذا. في التطبيق رقم واحد. حل في R3 الجملة التالية: x زائد y زائد z زائد 1 يساوي 0. x ناقص 3 y زائد 2 z ناقص 2 يساوي 0. والمعادلة الثالثة 3x ناقص y زائد z ناقص 1 يساوي 0. قلنا لحل هذه الجملة نعتبر المستويات الثلاثة التي معادلتها كما يلي. إذن حل التطبيق رقم واحد. إذا قلنا نعتبر المستويات الثلاثة التالية: ب المعادلة تاعو هي المعادلة الأولى اللي هي x زائد y زائد z زائد 1 يساوي 0. والمعادلة الثانية المستوي Q معادلته هي المعادلة الثانية، بمعنى x ناقص 3 y زائد 2 z ناقص 2 يساوي 0. و المستوي R الذي معادلته هي المعادلة الثالثة، بمعنى 3x ناقص y زائد z ناقص 1 يساوي 0. والآن راح نشوفوا نتأكدوا إذا كان هذا واحد من المستويات هذو زوج من المستويات هذو متوازيين. يكونوا زوج متوازيين معناها الجملة ليس لها حل. إذا عندنا 1/3 لا يساوي 1/-1، إذا B و R ليس متوازيان. 1/1 لا يساوي 1/-3، إذا B و Q ليس متوازيان. 3/1 لا يساوي ناقص 1/-3، إذا R و Q ليس متوازيان. وبالتالي راح نخيروا زوج مستويات ونبحثوا على مستقيم تقاطع تاعها. إذا ليكن دلتا مستقيم تقاطع P و Q، مثلا P و Q، معناها أن دلتا معرف بالمعادلتين x زائد y زائد z زائد 1 يساوي 0، و x ناقص 3y زائد 2 z ناقص 2 يساوي 0. بالطبع شفنا كيف نلقاو التمثيل الوسيطي تاع دلتا، رايحين واحد منهم نوضعوه يساوي t ونجبدوا الزوج المجهولين الآخرين. إذا نضع y يساوي t. بالطبع t ينتمي إلى r.
بمعنى أي تصبح الجملة تاعنا إكس زائد زد يساوي ناقص تي ناقص واحد. والمعادلة الثانية إكس زائد 2 زد يساوي 3 تي زائد زوج. 3 تي زائد زوج. واش نديرو؟ نديرو المعادلة الثانية ناقص المعادلة الأولى. إذا بالطرح نجد إكس ناقص إكس صفر، 2 زد ناقص زد زاد يساوي 3 تي ناقص تي معناها 4 تي، و2 ناقص 1 معناها 3. ومنه راح نوجدو إكس يساوي ناقص زد ناقص تي ناقص 1 معناها ناقص 4 تي ناقص تي معناها ناقص 5 تي، وناقص 3 ناقص 1 ناقص 4. أي أن التمثيل الوسيطي تاع دالتا راح يكون كما يلي: إكس يساوي ناقص 5 تي ناقص 4، إيكغيك يساوي تي، وزد يساوي 4 تي زائد 3. تي ينتمي إلى آب بالضرب. وجدنا التمثيل الوسيطي تاع دالتا اللي هو مستقيم تقاطع بي وكيو. واش نديرو الآن؟ راح ندرسو الوضع النسبي تاع دالتا والمستوي آب. باش ندرسو الوضع النسبي تاعهم راح نعوضو التمثيل الوسيطي لدالتا في معادلة المستوي آب. إذا بتعويض التمثيل الوسيطي لدالتا في معادلة آب ماذا نجد 3 في ناقص 5 تي ناقص 4 معناها ناقص 15 تي ناقص 12 ناقص إيكغيك معناها ناقص تي زائد زائد 4 تي زائد 3 ناقص 1 يساوي 0. وهذا بالطبع يكافئ ناقص 15 تي ناقص تي ناقص 16 تي زائد 14 تي ناقص 12 تي، ثم عندنا ناقص 12 زائد زوج، إذا ناقص 10 يعني يساوي 10. وبالتالي تي يساوي ماذا؟ يساوي ناقص 10 على 12 معناها ناقص 5 على 6. ناقص 5 على 6. إذا معناها أن بي بمعنى أن آ ودلتا يتقاطعان في نقطة واحدة، أي إذا دلتا وآ يتقاطعان في نقطة واحدة. ما هي هذه النقطة؟ الأوميغا. كيف راح نحسبوا الإحداثية تاعها؟ راح نعوضوا بقيمة تي يساوي ناقص 5 على 6 في التمثيل الوسيطي تاع دلتا. إذا عندنا ناقص 5 في ناقص 5 على 6 معناها 25 على 6 ناقص 24 على 6 معناها 1 على 6. 1 على 6 و ناقص 5 على 6 لأن إيكغيك يساوي تي، وعندنا ناقص 20 على 6 زائد 18 على 6 ناقص 20 على 6 زائد 18 على 6 معناها ناقص 2 على 6 معناها ناقص 1 على 3. وجدنا بلي المستويات الثلاثة تتقاطع في نقطة واحدة، وهنا شفنا في الحالة ج إذا كانت المستويات الثلاثة تتقاطع في نقطة واحدة إحداثيتها صفر إلى صفر، فإن الجملة تقبل ثلاثية واحدة من الحلول هي صفر إلى صفر زد صفر. إذا واش نستنتجو؟ ومنه نستنتج أن الجملة تقبل ثلاثية واحدة من الحلول هي ما هي هذه الثلاثية؟ هي 1 على 6
ناقص 5 على 6 ناقص 1 على 3. ما معنى هذا؟ معناها لو كان نعوضوا في الجملة تاعنا، الأصلية، نعوضوا إكس ب1 على 6 وإيغاك بناقص 5 على 6 وزاد بناقص 1 على 3، نوجدوا 3 معادلات محققة. هذا هو المعنى تاع كونها حل للمعادلة. وبالطبع التفسير الهندسي تاعها هو أن المستويات الثلاثة التي معادلتها اللي ذكرناها تتقاطع في نقطة واحدة أو تشترك في نقطة واحدة، هي النقطة أوميغا ذات الإحداثيات 1 على 6 ناقص 5 على 6 ناقص 1 على 3. هذا إذا فيما يخص حل التطبيق رقم 1. بالطبع لو كان ربما كملاحظة، لو كان وجدنا باللي هنا المعادلة دوما محققة، معناها مش عندها حل واحد في دوما محققة. مثلا نلقاو صفر يساوي صفر ولا 1 يساوي 1 أو غير ذلك، المهم دوما محققة. تم نقول أن المستقيم دلتا محتوى في المستويات. في هذه الحالة نقول أن المستويات الثلاثة تشترك في أو الجملة لها ما لا نهاية من الحلول، وهذه الحلول هي من الشكل إكس يساوي التمثيل الوسيطي تاع دلتا. إذا كان بالطبع هذا هو التمثيل الوسيطي، تشترك في التمثيل الوسيطي. الحلول هي من الشكل التمثيل الوسيطي تاع دلتا، حيث t ينتمي إلى r. كل ما نمدوا قيمة t من مجموعة الأعداد الحقيقية كل ما نلقاو حل من حلول الجملة الأخرى. وبالطبع إذا كان وجدنا باللي المعادلة مستحيلة، نقول أن المستويات الثلاثة ليس لها نقط مشتركة، وبالتالي الجملة ليس لها حلول. وبالطبع المرة الماضية كنا شفنا بعض المستويات نقدروا نرجعوا على شكل جملة 3 معادلات ذات 3 مجاهيل ونشوفوا كيفاه نوصلوا للنتيجة. والآن نعدي إلى فقرة أخرى: كيف نجد تمثيلا وسيطيا لمستوى B معرف بمعادلة ديكارتية. كيف نجد تمثيلا وسيطيا لمستوى B معرف بمعادلة ديكارتية AX زائد BY زائد CZ زائد D يساوي 0. الجواب: نضع X يساوي T و Y يساوي K ونعوض بهما في المعادلة الديكارتية للمستوي ونستنتج Z بدلالة T و K. بالطبع أو نضع Y يساوي T و Z يساوي K ونستنتج X، أو X يساوي T و Z يساوي K ونستنتج Y، واحدة منهم بالطبع. إذا ونحصل على التمثيل الوسيطي للمستوي حيث T و K الوسيطان الحقيقيان، يعني ينتميان إلى R. وضعنا هنا X يساوي T، Y يساوي K، وعوضنا في المعادلة الديكارتية، عوضنا X ب T وعوضنا Y ب K، وجدنا Z وجدنا هنا بالطبع A على C وناقص A على C في T، ولا هذه بالطبع دي على C ناقص A على C في T زائد B على C في K زائد B على C في K. راح بالطبع نجربوها في تطبيق رقم 2 ليكن B مستويا معادلة ديكارتية له هي 2x ناقص y زائد z ناقص 1 يساوي 0. عين تمثيلا وسيطيا للمستوي B. واش قلنا نديرو؟ نضع مثلا x يساوي t و y يساوي k ونستنتجو z ونبدو التمثيل الوسيطي تاع المستوي تاعي. إذا نديرو الحل تاع التطبيق هذا.
لأنه الحل تاعو بسيط. إذا حل التطبيق رقم 2 نضع، إذا نضع x يساوي t و y يساوي k. بالطبع t ينتمي إلى r و k ينتمي إلى r. ومنه بالتعويض في معادلة المستوي، بالتعويض في معادلة P ماذا نجد؟ نجد 2x معناها 2t ناقص k زائد z ناقص 1 يساوي 0، أي z يساوي ناقص 2t زائد k زائد 1. ومنه تمثيل وسيطي للمستوي B هو ما هو إذن؟ عندنا x يساوي t، عندنا y يساوي k، وعندنا z يساوي ناقص 2t زائد k زائد 1. t ينتمي إلى r و k ينتمي إلى r. إذن حاجة بسيطة جدا. نضع x يساوي t و y يساوي k ونعوض في معادلة المستوي، نجبدو قيمة z بدلالة t و k ونلقاو التمثيل الوسيطي x يساوي t y يساوي k z يساوي ناقص 2t زائد k زائد 1. t ينتمي إلى r و k ينتمي إلى r. هذا إذن فيما يخص إيجاد تمثيل وسيطي معرف بمعادلة. هاي نشوفوا الآن كيف نجد تمثيلا وسيطيا لمستوي B معرف بشعاعي توجيه، ولا بثلاث نقاط ولا إذا معرف بشعاعي توجيه U مركباته ألفا بيتا غاما، و V مركباته ألفا فتحة بيتا فتحة غاما فتحة، ونقطة A إحداثيها x صفر y صفر z صفر. إذا عندما يكون المستوي معرف بشعاعي توجيه ونقطة، المستوي B هو مجموعة النقط M من المستوي التي تحقق AN يساوي TU زائد KV، التي تحقق AN يساوي TU زائد KV. ومنه نجد يعني بالمطابقة نقدروا نحسبوا المركبات تاع الشعاع AM بفرض أن M إحداثياتها X Y Z. إذا نفرضوا بلي M إحداثياتها X Y Z، ونوجدوا بلي AM المركبات تاعو هي X ناقص X صفر Y ناقص Y صفر Z ناقص Z صفر. ثم نحسبوا المركبات تاع TU زائد كافي. المركبات تاعو واش راح تكون ألفا T زائد ألفا فتحة K و T بيتا T زائد بيتا فتحة K وغاما T زائد غاما فتحة K. ومن بعد نطبقوا ما بيناتهم، لأن AM يساوي TU زائد كافي. معنى ذلك أن x ناقص x صفر يساوي ألفا T زائد ألفا فتحة K، x ناقص x صفر يساوي ألفا T زائد ألفا فتحة K، y ناقص y صفر يساوي بيتا T زائد بيتا فتحة K، و z ناقص z صفر يساوي غاما T زائد غاما فتحة K. هذا بعد المطابقة. ومن بعد نستنتجوا باللي x
عندما نقولوا ناقص إكس صفر بالطرف الثاني وناقص إيكغيك صفر بالطرف الثاني وناقص زد صفر بالطرف الثاني، نوجدوا إكس يساوي إكس صفر زائد تي ألفا زائد كا ألفا فتحة، إيكغيك يساوي إيكغيك صفر يساوي تي بيتا زائد كا بيتا فتحة، وزد يساوي زد صفر زائد تي جاما زائد كا جاما فتحة. بالطبع تي وكا ينتميان إلى R، تي وكا ينتميان إلى R. وراح نشوفوا تطبيق محلول هنا مباشرة، ومن بعد نزيدو نديرو تطبيق آخر. إذا عندنا مستوي يشمل النقط A B C. إذا B مستوي يشمل النقط A B C. المطلوب هو عين ولا A B C، معلش عين تمثيلا وسيطيا للمستوي P اللي هو بعد المستوي ABC، اللي هو بعد المستوي ABC. واش قلنا؟ قلنا أن M ينتمي إلى ABC، معناها توجد ثنائية من الأعداد الحقيقية S و T، حيث AM يساوي SAB زائد T أصل. ومنه واش راح نستنتجو؟ راح بالطبع نستنتجو أن AM المركبات تاعو هي إكس ناقص 2 إيكغيك زائد 1 زد زائد 3، لأن الإحداثية تاع A هي 2 ناقص 1 ناقص 3، تسمى إكس ناقص 2 إيكغيك ناقص 1 معناها إيكغيك زائد 1 زد ناقص 3 معناها زد زائد 3. بالطبع كنا قادرين باش نقولوا بي ام يساوي هو اللي يساوي اس ا بي زائد تي ا سي، ولا سي ام يساوي اس ا بي زائد تي ا سي. هزينا حنا واحده من النقاط. اذا يساوي اس في ا بي، شعاع ا بي نقدروا نحسبوا المركبات تاعو، صفر ناقص 2 معناها ناقص 2، 1 ناقص 1 معناها 2، و4 ناقص 3 معناها 7، زائد تي في ا سي. في ا سي معناها ناقص 3 ناقص 2 يعني ناقص 5، صفر ناقص 1 صفر ناقص 3. إذا ونوجدوا إكس ناقص 2 يساوي ناقص 2 اس ناقص 5 بي، و إيكغيك زائد 1 يساوي 2 اس زائد تي، و زد زائد 3 يساوي 7 اس زائد 3 تي، 7 اس زائد 3 تي. ونستنتج في الأخير التمثيل الوسيطي لهذا المستوي، التمثيل الوسيطي للمستوي بي ولا للمستوي A B C كما تريدون. إذا التمثيل الوسيطي للمستوي A B C هو X يساوي، عندما نقولوا ناقص 2 الطرف الثاني يولي 2 زائد 1 يولي ناقص 1 و3 يولي ناقص 3. إذا إكس يساوي 2 ناقص 2 اس ناقص 5 تي، إيكغيك يساوي ناقص 1 زائد 2 اس زائد تي، والزد يساوي ناقص 3 زائد 7 اس زائد 3 تي. تي ينتمي إلى R وأس ينتمي إلى R. إذا هنا عطانا 3 نقاط. بالطبع في الثلاث نقاط هذو راح نتأكدوا من أن شعاعان A B و C غير مرتبطين خطيا، معناها ان الثلاث نقاط يعينوا المستوي. وباش نلقاو التمثيل الوسيطي لهنا المستوي تاعنا راهو معرف بشعاعين ونقطه. اذا وجدنا التمثيل الوسيطي تاعنا. وعندنا تطبيق ثالث هنا، التطبيق الثالث ماذا بيا نخدمو ليكون لهنا بالطبع سهل، لان عطانا مباشره الشعاعين التوجيه U مركباته 1 ناقص 1 و V مركباته 0 1 ويشمل النقطة A التي إحداثيتها 2 ناقص 1 3. عين تمثيلا وسيطيا للمستوي P. إذا هنا يكفي نكتبوا مباشرة التمثيل الوسيطي تاعنا.
إذا ما هو التمثيل الوسيطي؟ إذا حل تطبيق رقم 3. حل تطبيق رقم 3 نكتبوه مباشرة التمثيل الوسيطي، لأننا عندنا جمعية توجيه وعندنا نقطة. إذا تمثيل وسيطي للمستوي B هو، ونكتبو التمثيل الوسيطي x يساوي y يساوي z يساوي، راح ينزلوا الوسيطين هما t و k مثلا. إذا يساوي t 1 في t زائد 0 في k 0 زائد 2 اللي هي الإحداثية الأولى تاع النقطة A. إذا t زائد 2 و y يساوي ناقص t ناقص t زائد k زائد الإحداثية الثانية تاع النقطة A معناها ناقص 1 وزاد يساوي t زائد k زائد الإحداثية الثالثة تاع A اللي هي 3 و t بالطبع ينتمي ل R و k ينتمي إلى R. هذا تمثيل وسيطي للمستوي T. والآن حابين نديروا العملية العكسية، اللي هي كما يلي. كيف نعين معادلة ديكارتية لمستوي معرف بتمثيل وسيطي؟ كيف نعين معادلة ديكارتية لمستوي معرف بتمثيل وسيطي؟ بالطبع احنا عندنا تمثيل وسيطي تاع مستوي، عندنا 3 معادلات، نختار معادلتين مثلا الأولى والثانية. هو مش بالضرورة الأولى والثانية، احنا نختاروا في الحقيقة المعادلتين السهلتين، ثم نحل الجملة الناتجة، ذات المجهولين t و k، ونجدهما بدالات x و y، ثم نعوضهما في المعادلة المتبقية لنحصل على معادلة ديكارتية. عندنا هنا مثال P مستوي تمثيله الوسيطي x يساوي 3 ناقص k، x يساوي 3 ناقص k، y يساوي 12 t زائد 9 k زائد 12، و z يساوي ناقص 6 t ناقص 11 k ناقص 7. هذا التمثيل الوسيطي تاع المستوي تاعنا. المطلوب عين معادلة ديكارتية للمستوي B. من المعادلة الأولى راح نستنتجوا بلي k يساوي 3 ناقص x. بالتعويض في المعادلة الثالثة نعوضوا k طبعا بما يساوي، راح نعوضوا k لأن لو جبنا k من المعادلة الأولى راح نعوضوه في المعادلة الثالثة. يصبح عندنا الزاد يساوي ناقص 6 t ناقص 11 في 3 ناقص x، ناقص 11 في 3 ناقص 33، وناقص 11 في ناقص x زائد 11 x بالطبع ناقص 40. إذا ناقص 33 ناقص 7 هو اللي ناقص 40. إذا مباشرة هنا نحيو هذه ناقص 33. إذا بعد ما عوضنا ما كانش هذه ناقص 33، هذا المجموع تاعنا هو اللي إذا نوجدوا ناقص 6 t زائد 11 x ناقص 40، ومن بعد نروحوا نعوضوا في المعادلة الثانية. نعوضوا بالطبع
نقدروا نجدوا شحال يساوي 6 تي، شحال يساوي 6 تي، 6 تي يساوي ناقص زد ناقص زائد 11 اكس ناقص 40، زائد 11 اكس ناقص 40 اللي هي اذا هذه نقدروا نديروها مباشرة ناقص 40 ناقص 40 بالتعويض في المعادلة الثانية راح نعوضوا لهنا تي بما يساوي، حنا نعرفوا بلي 6 تي هاي 6 تي يساوي ناقص زد زائد 1 زائد 11 اكس ناقص 40، حنا عندنا 12 تي معناها 2 في 6 تي، معناها 2 في 6 تي اللي هو شفناه ناقص زد زائد 11 اكس ناقص 40 زائد 9 كا، وكا على بالنا به اللي هو 3 ناقص اكس، اذا زائد 9 في 3 ناقص اكس زائد 12 زائد 12 معناها عندما نوجدوا باللي إيكغاك يساوي 13 اكس ناقص 2 زد ناقص 41. نعاودوا نتأكدوا منها، إذا عندنا ناقص 2 زد، هاي موجودة ناقص 2 زد، ثم عندنا 22 اكس ناقص 9 اكس، 22 اكس ناقص 9 اكس معناها 13 اكس، 28 اكس ناقص 9 اكس معناها 13 اكس، ثم عندنا ناقص 80 زائد 27 زائد 12 زائد 27 زائد 12، إذا 27 و 12 41، إذا نعاود 27 عفوا 27 و 12 معناها 39 ناقص 80 معناها ناقص 41. إذا نلقاو المعادلة من شكل إيكغاك يساوي 13 إكس ناقص 2 زد ناقص 41، ومنهم معادلة ديكارتية اللي تساوي بي هي 13 إكس ناقص إيكغاك ناقص 2 زد ناقص 41 يساوي 0. إذا هذه طريقة باش وجدناها، وراح نزيدو نشوفوا تطبيق عليها اللي هو التطبيق رقم 4. تطبيق رقم 4 ليكن المستوي P الذي تمثيل الوسيط له هو x يساوي 2k ناقص 5t زائد 1، و y يساوي k زائد t ناقص 1، و z يساوي ناقص k زائد 2t زائد 3. بالطبع t و k ينتميان إلى r، t و k ينتميان إلى r، وراح نشوفوا مع بعضنا الحل. بالطبع عندما نحلوا إذا كان لدينا بالطبع قدرنا باش نسهلوا على روحنا الحساب كما شفنا هنا، نقدر نسهل على روحي الحساب، وإلا إذا كان ما قدرتش بالطبع نتبع الطريقة كما هي. إذا واش راح نديرو؟ لتكون الجملة راح قلنا نهزو زوج معادلات، تخيلوا زوج معادلات. بالطبع واضح باللي المعادلة الثانية والمعادلة الثالثة هما الأصل. إذا إيكغاك يساوي ك زائد تي ناقص 1، و زد يساوي ناقص ك زائد 2 تي زائد 3. إذا واش راح نستنتجو؟ بالجمع ماذا نجد؟ نجد إيكغاك زائد زد يساوي ك ناقص ك 0، تي زائد 2 تي يساوي 3 تي، وناقص 1 زائد 3 ناقص 2. إذا نوجدو إكس زائد إيكغاك زائد زد يساوي 3 تي ناقص 2، نقدرو نستنتجو 3 تي يساوي إيكغاك زائد زد ناقص 2 معناها
أن T يساوي 1 على 3 Y زائد 1 على 3 Z ناقص 2 على 3. هذا T. نقدروا نزيدوا نجبدوا K درنا بالجمع، نقدروا نجبدوا نديروا بالطرح مثلا. واش هو؟ نضربوا المعادلة الأولى في 2. إذا بضرب المعادلة الأولى في 2 ثم الطرح، ماذا نجد؟ نجد 2 Y ناقص Z يساوي 2 K زائد K 3 K. ثم 2 T ناقص 2 T ثم ناقص 2 T ناقص 2 ناقص 3 ناقص 5. معنى ذلك أن K يساوي أو 3 K يساوي 2 Y ناقص Z زائد 5. T هو يكافئ بالطبع K يساوي 2 على 3 Y ناقص 1 على 3 Z زائد 5 على 3. وجدنا K ووجدنا T، راح نعوضهم في المعادلة الأولى. إذا بالتعويض في المعادلة الأولى ماذا نجد؟ X يساوي 2 K معناها 4 على 3 Y ناقص 2 على 3 Z زائد 10 على 3 ناقص 5 T معناها ناقص 5 على 3 Y ناقص 5 على 3 Z زائد 10 على 3 وبالطبع زائد 1 معناها زائد 3 على 3. إذا ماذا نجد؟ X يساوي 4 على 3 Y ناقص 5 على 3 Y. 4 على 3 Y ناقص 5 على 3 Y معناها ناقص 1 على 3 Y. ثم عندنا ناقص 2 على 3 Z ناقص 5 على 3 Z معناها ناقص 7 على 3 Z ناقص 7 على 3 Z. ثم عندنا 10 على 3 و10 على 3 20 على 3 23 على 3 زائد 23 على 3. بضرب الطرفين في 3 ماذا نجد؟ نجد 3x يساوي ناقص y ناقص 7z زائد 23 ومنه معادلة ديكارتية للمستوي B هي ماذا؟ 3x زائد y زائد 7z ناقص 23 يساوي 0. ناقص 23 يساوي 0 وهي معادلة ديكارتية للمستوي تاعنا. إذا كيف درنا؟ خيرنا زوج معادلات من ثلاثة هذو، خيرنا اللي جاونا هما الأسهل، خيرنا الثانية والثالثة. بالطبع كنا قادرين نخيروا الأولى والثانية، هذا ما يعني عندما خيرنا الثانية والثالثة شفنا بلي عندنا نجمعوهم نقدروا نجبدوا تي قيمة تاع تي. عندنا نضربوا في الأولى في 2 ونطرحوهم نجبدوا قيمة ك بدلالة إيكغيك وزد. ثم عوضنا في المعادلة الأولى، عوضنا ك بما يساويه وتي بما يساوي، وبسطنا ووجدنا المعادلة الديكارتية 3x زائد y زائد 7z ناقص 23 يساوي 0. ناقص 23 يساوي 0. هذا إذا فيما يخص التطبيق الرابع.
والآن راح نتكلموا على بعض الخواص تاع المرجع. بعض الخواص المرجع. ما هي خواص المرجع في الفضاء؟ بالطبع مرجع الجملة أ ألفا بي بيتا سي جاما، حيث ألفا زائد بيتا زائد جاما لا يساوي صفر، هو النقطة الوحيدة جي التي تحقق ألفا جي أ زائد بيتا جي بي زائد جاما جي سي يساوي الشعاع المعلوم. تلاحظوا بأنه هو نفس التعريف اللي شفناه في المستوى. ثانيا، من أجل كل نقطة من الفضاء، هذه ثاني شفناها في المستوى، عندنا ألفا ام أ زائد بيتا ام بي زائد جاما ام سي يساوي ألفا زائد بيتا زائد جاما في ام جي. بالطبع إذا كان جي هو مرجع الجملة، إذا كان جي هو مرجع الجملة أ ألفا بي بيتا سي جاما، إذا ألفا ام أ زائد بيتا ام بي زائد جاما ام سي يساوي ألفا زائد بيتا زائد جاما في ام جي. هذه الخاصية راح نستعملوها بكثرة فيما بعد في مجموعات النقط. ثالثا، إذا كان ألفا زائد بيتا زائد جاما يساوي صفر، عندنا ألفا ام أ زائد بيتا ام بي زائد جاما ام سي يساوي بيتا أ بي زائد جاما أ سي، وهو شعاع ثابت بالطبع، هو شعاع ثابت. وبالطبع إحداثيات المرجع في الفضاء راح نزيدوا فقط الإحداثية الثالثة، معناها إكس جي يساوي ألفا إكس أ زائد بيتا إكس بي زائد جاما إكس سي على ألفا زائد بيتا زائد جاما، و إيكغيك جي يساوي ألفا إيكغيك أ زائد بيتا إيكغيك بي زائد جاما إيكغيك سي على ألفا زائد بيتا زائد جاما، وزد جي يساوي ألفا زد أ زائد بيتا زد بي زائد جاما زد سي على ألفا زائد بيتا زائد جاما. إذا هذا فيما يخص بعض الخواص تاع المرجع. بالطبع رايحين نشوفوا بعض التطبيقات اللي راح نكتبها الآن. حنا كنا شفنا قبل في التمارين تاعنا بعض النقط. إذا لتكن النقط، إذا هذا التطبيق رقم 5، النقط أ التي إحداثيتها 1 0 ناقص 1، ب التي إحداثيتها 2 2 3، سي التي إحداثيتها 3 1 2، وبي التي وفق. السؤال الأول، عين إحداثيات النقطة جي مركز ثقل المثلث أ بي سي. بالطبع احنا كنا شفنا قبل بلي هذا مثلث، ونقدروا نزيدوا نبرهنوا عليه بالمثلث، نبينوا بلي النقط أ بي سي ليست في استقامية، وذلك بالبرهان على أن شعاعان أ بي و أ سي غير مرتبطين خطيا. شعاعان أ بي و أ سي غير مرتبطين خطيا. ثم ثانيا، عين ك مرجع النقطة، عين إحداثيات النقطة ك مرجع الجملة A3 B ناقص 1 والسي 1. ومن بعد نزيدو نشوفو الأسئلة الأخرى. إذا
هذا تطبيق مباشر فقط على إحداثيات المرجع، إذا أولا عين إحداثيات النقطة G مركز ثقل للمثلث ABC. ما هو مركز ثقل للمثلث ABC؟ هو مرجح الجملة A1 B1 C1. إذا G هو في الحقيقة هو مرجح الجملة A1 B1 C1. هو مرجح الجملة A1 B1 C1. معناها أن XG يساوي 3 في 1. معناها 3 عفوا 3 A1 B1 C1. إذا 1 في 1 معناها 1 زائد 1 في 2 معناها 2 زائد 1 في 3 معناها 3 على 1 زائد 1 زائد 1 معناها 3. إذا نوجدوا 2 6 على 3. هذا إكس جي. إيكغيك جي يساوي إذا عندنا 1 في 0 0 زائد 1 في 2 2 زائد 1 في 1 1. إذا 2 زائد 1 3 على 3 ويساوي 1. ثم زد جي يساوي إذا عندنا 1 في ناقص 1 ناقص 1 زائد 1 في 3. إذا ناقص 1 زائد 3 معناها 2 زائد 1 في 2 معناها 2 2 زائد 2 4. إذا 4 على 3. إذا عندنا 3 ناقص 1 زائد 2 معناها 4 على 3. إذا عندنا جي الإحداثية تاعها هي 2 1 4 على 3. الإحداثية تاع جي هي 2 1 4 على 3. هذا إذا فيما يخص السؤال الأول. السؤال الثاني عين إحداثيات النقطة ك مرجح الجملة A3 B ناقص 1 و C1. إذا XK يساوي XK يساوي 3 في 1 معناها 3 ثم ناقص 1 في 2 معناها ناقص 2 ثم 1 في 3 3 على المجموع معناها 3 ناقص 1 زائد 1 معناها 3. إذا عندنا 6 ناقص 2 معناها 4 على 3. YK يساوي عندنا 3 في 0 0 ناقص 2 زائد 1 ناقص 2 زائد 1 معناها ناقص 1. وزد يساوي عندنا 3 في ناقص 1 ناقص 3 ناقص 6 ناقص 6 زائد 2 ناقص 4 على 3 ناقص 4 على 3 معناها إحداثيتك هي 4 على 3 ناقص 1 على 3 وناقص 4 على 3. هذا إذا فيما يخص الإحداثيات تاع المرجع. الآن راح نتكلموا على مجموعات النقاط. راح نتكلموا على مختلف هذه المجموعات. إذا أولا مجموعة نقط M من الفضاء التي تحقق AN في N يساوي 0. النقطة A معلومة والشعاع N معلوم هي مستوي شعاعه الناظمي N
ويشمل النقطة أ. مجموعة النقط أن من الفراغ التي تحقق أن في أن يساوي صفر هي مساوي شعاع النظمي أن ويشمل النقطة أ. ثانيا مجموعة النقط أن من الفراغ التي من أجلها أن وشعاع مرتبطان خطيا، يعني أن يساوي أن يساوي هي مستقيم شعاع توجيهه ويشمل النقطة أ. شعاع توجيهه ويشمل النقطة أ، وبالطبع ابتداء من هنا نقدروا نلقاو تمثيل وسيطي لهذا المستقيم. ثالثا مجموعة النقط أن من الفراغ التي تحقق ام جي يساوي ا، حيث جي بالطبع نقطة ثابتة من المستوي، وآر عدد حقيقي موجب تماما، هي سطح كرة مركزها جي ونصف قطرها ا. مجموعة النقط ان من الفراغ التي تحقق ام جي يساوي ا هي سطح كرة مركزها جي ونصف قطرها ا. رابعا مجموعة النقط ان من الفراغ التي تحقق ان ا في ان بي يساوي صفر، هي سطح كرة قطرها ا بي مركزها بالطبع هو منتصف القطعة المستقيمة ا بي ونصف قطرها هو طول ا بي على 2. خامسا مجموعة النقط ان من الفراغ التي تحقق طويلة ان ا تساوي طويلة ان بي، ولا المسافة ان ا تساوي المسافة ان بي، هي المستوي المحوري للقطعة المستقيمة ا بي، هي المستوي المحوري للقطعة المستقيمة ا بي. الآن مجموعة النقط ان من الفراغ التي تحقق ألفا ان ا مربع زائد بيتا ان بي مربع زائد جاما ام سي مربع يساوي ك، حيث ألفا زائد بيتا زائد جاما لا يساوي صفر، هي مجموعة النقط ان من الفراغ التي تحقق ام جي مربع يساوي ك ناقص ألفا جي مربع ناقص بيتا جي بي مربع ناقص جاما جي سي مربع على ألفا زائد بيتا زائد جاما، حيث جي هو مرجع الجملة أ ألفا بي بيتا سي جاما. وإذا كان وضعنا ك ناقص ألفا جي مربع ناقص بيتا جي بي مربع ناقص جاما جي سي مربع على ألفا زائد بيتا جاما زائد جاما يساوي دلتا، إذا كان دلتا أقل من الصفر هذه المجموعة هي مجموعة خالية، وإذا كان دلتا يساوي صفر هي عبارة عن نقطة واحدة وهي النقطة جي. وإذا كان دلتا أكبر تماما من الصفر، إذا كان دلتا أكبر تماما من الصفر تكون المجموعة هي سطح كرة مركزها جي ونصف قطرها جذر دلتا، ونصف قطرها جذر دلتا. راح نديرو تطبيق على بعض التطبيقات على هذه المجموعات، على هذه المجموعات. دائما في نفس التطبيق هذا، دائما في نفس التطبيق راح نزيدو بعض الأسئلة، نزيدو بعض الأسئلة. إذا ثالثا في كل حالة عين مجموعة النقط ان من الفراغ التي تحقق ألف طويلة ان ا زائد ام بي زائد ام سي يساوي 6. با طويلة ام ا زائد ام بي زائد ام سي تساوي طويلة 3 ام ا ناقص ام بي زائد ام سي. جيم
طويلة ام ا زائد ام بي زائد ام سي تساوي طويلة 2 ام ا ناقص ام بي ناقص ام سي. نكتفي بهذه الثلاثة. إذا نهزو الحالة الأولى. إذا الحالة الأولى طويلة ام ا زائد ام بي زائد ام سي يساوي 6. عندما نهزو ام ا زائد ام بي زائد ام سي ماذا نتذكر؟ نتذكر المعاملات. عندنا الأ معاملها واحد، بي معاملها واحد، والسي معاملها واحد. وبالطبع هذا يفكرنا في ماذا؟ في مركز ثقل المثلث أ بي سي. معنى ذلك أننا نقدر نعبر على هذا المجموع الشعاعي باستعمال مركز ثقل المثلث أ بي سي. وحنا شفنا في الخواص نتاع المرجع، شفنا في خواص المرجع باللي الفا ام ا زائد بيتا ام بي زائد جاما ام سي يساوي الفا زائد بيتا زائد جاما ام جي. اذا كان جي هو مرجع الجمله، الفا ام ا زائد بيتا ام بي زائد جاما ام سي يساوي الفا زائد بيتا زائد جاما ام جي. وهنا عندنا الفا يساوي واحد، بيتا يساوي واحد، جاما يساوي واحد، اذا يساوي 3 واحد زائد واحد زائد واحد ام جي. ومنه واش راح نستنتجو؟ راح نستنتجو ومنه طويلة 3 ام جي، طويلة 3 ام جي يساوي 6. أي طويلة 3 ام جي هي المسافة 3 ام جي يساوي 6. ومنه ماذا نستنتج؟ نستنتج أن ام جي يساوي 2. وحنا شفنا باللي مجموعة النقط ام من الفضاء التي تحقق ام جي يساوي ا هي سطح كرة مركزها جي ونصف قطرها ا. هي سطح كرة مركزها جي ونصف قطرها ا. ام جي يساوي ا، ام جي يساوي 2. إذا مجموعة النقط ام المطلوبة، النقط ام هي سطح كرة مركزها جي ونصف قطرها 2. هذا فيما يخص ألف. باء واش عندنا طويلة ام ا زائد ام بي زائد ام سي تساوي طويلة 3 ام ا ناقص ام بي زائد ام سي زائد ام سي. بالطبع هذا دائما يذكرنا بمركز الثقل. معنى ام ا زائد ام بي زائد ام سي يساوي 3 ام جي. ولكن لو كان نزيدو نلاحظوا مليح في السؤال الثاني نلقاو باللي ك هو مرجع الجمله ا3 بي ناقص 1 سي 1. وحنا لها المعاملات هي بالفعل 3 ناقص 1. إذا بالنسبة لهذا راح نقولوا باللي ام ا زائد ام بي زائد ام سي هي 3 ام جي، 3 ام جي. وهذه هي نجمعوا المعاملات 3 ناقص 1 زائد 1 إذا نلقاو 3. ولكن ام ك لأن ك هنا هو ماذا؟ هو مرجع الجملة ا3 بي ناقص 1 سي 1. بالطبع راح نستنتجوا باللي 3 ام جي يساوي 3 ام ك. إذا عندنا ام جي يساوي ام ك. وحنا كنا شفنا مجموعة النقط ام من المستوي التي تحقق ام جي يساوي او ام ا يساوي ام بي. راح نزيدو نشوفوها.
مجموعة النقط M من الفضاء التي تحقق طويلة MA تساوي طويلة MB هي المستوي المحوري للقطعة المستقيمة AB. بالطبع هنا ماشي ما عندناش هنا MA يساوي MB، عندنا MG يساوي MK، MG يساوي MK، ومنه مجموعة النقط. إذن مجموعة النقط M هي المستوي المحوري، هي المستوي المحوري للقطعة المستقيمة، للقطعة المستقيمة جي كا. وبالطبع إذا كان حبينا باش نلقاو معادلة ديكارتية تاع هذا المستوي، بالطبع عندنا شعاع نظيري هو شعاع جي كا، وعندنا نقطة هو منتصف من هذا المستوي هو منتصف القطعة المستقيمة جي كا. هذا فيما يخص با. الآن فيما يخص جيم. واش اللي عندنا؟ عندنا طويلة MA زائد MB زائد MC يساوي 2 MA طويلة 2 MA ناقص MB ناقص MC. وبالطبع دائما هنا لاحظوا بلي MA زائد MB زائد MC يساوي 3 MG، ولكن هنا لاحظ بأن مجموع المعاملات يساوي صفر. 2 ناقص 1 ناقص 1، 2 ناقص 1 ناقص 1 يساوي صفر. بالطبع هذا ما عندوش مرجع. 2 MA كنا شفنا إذا كان ألفا زائد بيتا زائد جاما في خواص المرجع، إذا كان ألفا زائد بيتا زائد جاما يساوي صفر. هنا شفنا باللي ألفا MA زائد بيتا MB زائد جاما MC يساوي بيتا AB زائد جاما AC وهو شعاع ثابت. إذا راح نبرهنوا بالفعل باللي هو شعاع ثابت. 2 MA ناقص MB ناقص MC بإدخال النقطة باستعمال علاقة شار في MB و MC يصبح عندنا 2 MA ناقص MA زائد AB ناقص MA زائد AC ناقص MA زائد AC ويساوي بالطبع 2 MA ناقص MA ناقص MA صفر، وعندنا ناقص AB ناقص AC معناها اش اللي هضرنا في القاعده ناقص AB ناقص AC ناقص AB ناقص AC. قالنا إذا كان ألفا زائد بيتا زائد جاما يساوي صفر فإن ألفا MA زائد بيتا MB زائد جاما MC يساوي بيتا AB زائد جاما AC. البيتا يساوي ناقص 1 والجاما يساوي ناقص 1، إذا ناقص AB ناقص AC. إذا واش نوجدوا باللي طويلة هذه الطويلة تاع هذه، إذا طويلة 2 MA ناقص MB ناقص MC تساوي طويلة ناقص AB ناقص AC وتساوي بالطبع طويلة AB زائد AC. طويلة AB زائد AC. حنا نعرفوا باللي باللي نقطة A B C تعين مثلث، معناها هذا المثلث هذا A B C A B زائد A C إذا كان E هو منتصف B C راح نلقاو باللي A B زائد A C ديما يساوي 2 A يساوي 2 A. إذا A B زائد AC يساوي 2 AI حيث E هو منتصف BC إذا يساوي طويلة 2 AI حيث E منتصف BC. واش يصبح عندنا؟ ومنه يصبح عندنا طويلة 3 MG يساوي طويلة 2 AI أي MG المسافة MG
تساوي 2 على 3 أي. 2 على 3 أي. و أي هي هو طول ثابت. معناها شغل عندنا أن جي يساوي عدد حقيقي موجب تماما، ومنه شفناها أيضا مجموعة النقط من المستوي من الفضاء التي تحقق ام جي يساوي اكبر تماما من صفر. هي سطح كرة مركزها جي ونصف قطرها اذا ومنه مجموعة النقط ان هي سطح كرة مركزها جي ونصف قطرها بالطبع يساوي 2 على 3 أي. بالطبع هذا المثلث راهو مثلث قائم، إذا نقدروا نحسبوا هذا 2 أي. نقدروا نحسبوا 2 أي. إذا أبي زائد أسي يساوي 2 أي. إذا نقدروا نحسبوا 2 أي. الآن نخلي لكم بعض التطبيقات. إذا جيم دال دائما عين مجموعة من الفضاء التي تحقق دال. عندنا ام ا زائد ام بي زائد ام سي في 3 ام ا ناقص ام بي زائد ام سي يساوي 0. وبالطبع الجدول السلمي يساوي 0 يفكرنا في الخاصية الرابعة مجموعة ام من الفضاء التي تحقق ام ا في ام بي يساوي 0 هي سطح كرة قطرها ا بي. بالطبع هذه ام ا زائد ام بي زائد ام سي على بالنا بها بلي 3 ام جي و3 ام ا ناقص ام بي زائد ام سي هي 3 ام كا، تولي لنا 9 ام جي في ام كا يساوي 0. معناها ام جي في ام كا يساوي 0. وهذا معناه ان مجموعة النقط هي راح تكون بالطبع سطح كرة. الآن عندنا 3 ام ا ناقص ام بي زائد ام سي في ام ا ناقص ام بي يساوي 0. بالطبع هذه دائما 3 ام جي وام ا ناقص ام بي مجموع المعاملات يساوي 0. اذا هذا شعاع ثابت نقدروا نلقاوه. بالطبع هو راح يكون ناقص ا بي وسادسا نجدها واو. عندنا ام ا مربع زائد ام بي مربع زائد ام سي مربع يساوي 30 اللي هو درناه على الأخيرة. واش اللي شفنا في الأخير؟ شفنا إذا في الأخير مجموعة النقط ام من الفضاء التي تحقق ألفا ام ا مربع زائد بيتا ام بي مربع زائد جاما ام سي مربع يساوي كا. هي مجموعة النقط ام التي تحقق ام جي مربع يساوي كا ألفا جي مربع ناقص بي بيتا جي بي مربع ناقص جاما جي سي مربع على ألفا زائد بيتا زائد جاما. بالطبع هذو كل نعرفوهم ونقدروا نحسبوا جي ا نقدروا نحسبوا جي بي نقدروا نحسبوا جي سي باش في الاخير نستنتجوا بالطبع كا تاعنا هو 30 الفا زائد بيتا زائد جاما هو 3 نقدروا نستنتجوا دلتا. كي يعود عندنا دلتا كان وجدنا دلتا اقل تماما من الصفر نقولوا مجموعه خاليه. كان وجدنا دلتا يساوي صفر مجموعه النقط هي عباره عن نقطه واحده.
ولا كان وجدنا دلتا أكبر من الصفر، مجموعة النقاط هي سطح كرة مركزها جي ونصف قطرها جذر دلتا. إلى هنا نكون قد أنهينا دروس الهندسة في الفضاء. راح نشوفوا فيما بعد تطبيقات تاع بكالوريا فيما يخص الهندسة في الفضاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.